قرر النهاردة يعمل كنافة. قال إيه رمضان ومحتاجين حاجة حلوة. فتح الريسبي وقال سهلة. الكنافة اتبعثرت في كل حتة، الزبدة غرقت المطبخ، والفرن دخن الشقة كلها. وقف في نص المطبخ، بص حواليه وقرر إن ده طبيعي تماماً. جاب الكنافة للعيلة، حطها على الترابيزة بكل فخر. الكل بص فيها وسكت. أختها الصغيرة دقتها بالعصاية، اتهزت، وهو قال بكل ثقة: الطعم مش في الشكل. وأكلوا وكانت تمام بالمناسبة. الطعم مش في الشكل. ما تنساش اللايك والاشتراك يا جميل.